نعم هذا شاهين، نعم شاهين يدور متابعات، يريد يطش. Wenn wir alle zusammen singen, entsteht eine تريد تطش؟ ايه. شنو المحتوى اللي راح تقدمه من خلال اللايفات اللي تريد تطش بيها؟ يعني محتوى اجتماعي، دراسة؟ بعدنا ما نفكر. بعدك ما مقرر. وانا اول قاعدة عندي، اول شيء لما تريد تقرر رأسا لا تفكر بالموضوع على مود ما يضيع الهدف، لان اللي يفكر بالنهاية ما يسوي بطولة. هاي نقطة سوداء صارت عليك، لازم قبل التفكير تقرر تنفذ وبعدين تتركها للزمن، وين ما تريد تصير خل تصير. عرفت؟ صحيح. دير بالك، ودير بالك من صديق السوء، لان صديق السوء دائما يحب يجر صديقه على مود دائما يعلق نجاحه على فشله. تفتهم علي؟ صح. على مود ما يقول بس انا فاشل، يقول لا اليوم انا صديقي شاهين هم فاشل، واذا شاهين ما انطاه مجال على نفس القاعدة اللي تقول له ردع المخالف وزجر غيره، هنا أنا راح يبتعد عن شاهين ويروح على مجموعة ثانية، ودخل بمنطلق قال يابا ترى مو بس انا فاشل، احنا group كامل كلنا احنا فاشلين. اللي انشال من عنده اللي طبق القاعدة لردع المخالف وزجر غيره هو شاهين، لان ما اعطى وجه للصديق اللي يريد يوقعوه. صح والله صحيح. بس احكي وياك تهز براسك حتى ما اكمل، بس لا تقول لا انا المعلومة خليتها براسي وافتهمتها شنو قاعد تقصد. هذا ال live مو ضيف، لا هذا ال live لايفك يوميا تجي وتصعد وصعد حسابك على 100,000 مكان، لا تطلع منا ومنا، تجي تلتهي بال live مال ابو شاهين. عافية، بارك الله فيك. ان شاء الله. انا اخذ النصيحة. مو اب وابن، احنا اصدقاء مثل ما متفقين. اي شيء عندك تجي تحكي وياي، فلان شغله هيك شنو رايك بيها، فلان شغله هيك، لان الانسان اذا كذب جبان، وانت ان شاء الله بطل، فواجه الامور بحقيقتها. صار وياي فلان موضوع ما بيها شيء، مو عيب اللي ما يعرف، بس عيب اللي ما يعرف ويقول انا اعرف. وانا تعرف بيا من الناس اللي احب الانسان اللي مسوي نفسه مطي بس هو يفتهم، بس انا اكره الانسان اللي مسوي نفسه يفتهم وهو مطي. اتهمتها علي. والله صحيح. عافية. انا دائما اخذ بنصايحك. عافية. عافية ابني، عافية. وان شاء الله بعد 3 اشهر اجيك، نطلع وناكل كباب ونغير جو ونقلبها قلب. okay؟ ان شاء الله ان شاء الله. يلا.